بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. معكم أم بتول. جيتكم اليوم فيديو آخر، وصفة جديدة إن شاء الله تنال إعجابكم. مادامنا رانا في فصل الشتاء، رانا نمرضوا بزاف بالسعلة. جيتكم بسر الخل. أنا معتمدته بزاف، نشربوا البتول لزوجي او غير جربته عده مرات. عمري ما نحط لكم وصفه وما رانيش معتمده عليها، حبيت نشاركها معكم وان شاء الله تنال اعجابكم. بسم الله، نبداو الوصفه مباشره. ندو عبار تاع سكر حبيبات، نقابلو خل عبار نفس العبار تاع السكر، هو نفسه خل ابيض او خل احمر، مش متواجد عندك. وانا من الافضل الخل الابيض، انا مدايرته بالخل الابيض ومجرباته ان شاء الله تنفعكم. بسم الله، نبداو الوصفه. نديروا السكر، العبار تاع السكر مع العبر تاع الخل الابيض، مع قرصه ملح. نخلطوا كل شيء مع بعض حتى يذوب السكر بهذه الطريقه. نحطوها على نار هاديه كي تولي تغلي، راني نوريها لكم. وفضلا وليس امرا ديروا جيم وبارطاجيو الوصفه، ونتمنى ان شاء الله تجربوها وتحطوا لي رايكم في التعليق. وانا معتمده عليها بزاف. ديروا الكميه اللي راكم محتاجينها. حبيتوا ديروا كميه صغيره باش تجربوا، عبروا بالكميه صغيره، فنجان تاع لاتاي عبروا بعبر اللي يساعدكم. هذه الكميه تشد لي من 3 ايام حتى 4 ايام. يشربوها الصباح بكري مغرف تاع العشاء الكبار، الصباح بكري على الريق، ولا في الليل قبل ما يرقدوا. والصغار كيما بنتي مغرف تاع قهوه ثاني في الليل وصباح بكري وفي الليل. نحطوه السكر تاعي ذاب، ونحطوه على نار هاديه. بعد ما حطيناه على النار تكون هاديه بهذا الشكل، نبداو نخلطوا فيه حتى يذوب لنا كامل السكر، وتشوفوا الغليه بدات تطلع. نتمنى تجربوه، راح ينفعكم بزاف، وخاصه في فصل الشتاء، واللي عندهم الحساسيه يفيدهم بزاف ان شاء الله. وربي يشافي كل مريض باذن الله تعالى. هنا راهي بدات الغليه، كي تبدا تغلي نحسبوا 10 دقائق ونطفيو عليه ونخليوه حتى يبرد، ونديروه في بلاره تاع الزجاج. من الاحسن تكون زجاجيه باش نقدروا نستحفظوا عليه ونقربوه لوليداتنا. بهذا الشكل. هاي بدات الغليه، نبداو نحسبوا 10 دقائق ونطفيو عليه. ان شاء الله تتبعوا الفيديو من الاول للاخير باش تفهموا الوصفه مليح، وان شاء الله تنال اعجابكم. ونتمنى برك تدعموني بجام وبارطاجيو الوصفه ومع الاصدقاء تاعكم، فضلا وليس امرا. هكذا راهي بدات تطلع بهذا الشكل، راكم تشاهدوا فيها الغليه بدات تطلع. منا نحسبوا 10 دقائق ونطفيو عليها. وصلنا نهايه الفيديو. السر تاع الخل راه واجد، يولي ثقيل بهذا الشكل. ديري في علبه زجاجيه واحتفظي به. وطريقه الاستعمال كما فهمتكم، نزيد نعاود نفهمكم. مغرف تاع الشاي للكبار في الليل عليها ويرقدوا، وصباح بكري على الريق. وللصغار مغرف تاع قهوه في الليل اصبح كما الكبار. وان شاء الله تنال اعجابكم الوصفه، والله مفيده بزاف
اللي يسعلوا، اللي عندهم السعال، وخاصه اللي عندهم حاشاكم النخمه، راها تفيدهم بزاف، باسكو اصلا الخل راه مطهر، وان شاء الله تنفعكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.